ولأن السلام رسالة المحبة، ولأن الموسيقى لغة السلام، الحب والسلام، نترككم. يا مالي الشام ويا الله يا مالي. اجتمعنا اليوم بهي الفعالية لحتى نأدي تراث سوريا الحبيبة، تراث سوريا المصغرة يلي اجتمعنا فيها نحن هون مدينة عفرين. اجتمعنا من كل المحافظات السورية، أدينا أكثر من فقرة، طبعا من ضمنهم الفقرة العربية التراثية الفلكلورية يلي قدمت 14 محافظة سورية، من كل محافظة أخذنا أغنية. روحي علينا لعدنا ها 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 ها. اليوم كان عندنا أمسية ضمن مبادرة لحن السلام. هي الأمسية بتحكي عن السلام، لنخلق السلام، مشان ما يقولوا إنه ما في سلام، لنخلق السلام نحن عم نغني، عم نهتم بالموسيقى، كون الموسيقى هي لغة الجميع، ما بتفرق بين اللغات، بين الأعمار، بين الثقافات، من خلال الموسيقى نحن بنوحد الكل، فعم نهتم بالموسيقى. هي المبادرة بلشت بدورات من شهر السادس لحد هلا، وآخر شيء ألفوا غنية عن السلام، وأغاني تراثية من كل محافظة، كانوا عم بيأدوا أغاني، وحسيت إنه الجمهور كان مستمتع لأنه هن قاعدين عم بيتذكروا تراثهم، أغانيهم اللي هلا شوي التراث عم يتهمش التراث، فحبينا من خلال هي الأمسية نرجع نركز على تراثنا وأغانينا والموسيقى.